ترى ماكو هيجي جمال، والله والله ماكو هيجي جمال بالعالم كله. يعني انا احلى واحد ببغداد، وبغداد هي احلى مدينة بالعالم، فاذا انا احلى واحد بالعالم. شكرا ماما وشكرا بابا على هالخلقة اللي خلفتوني بيها. لا يا لياردو بيكابريو يا تيتانيك. خل اشوف هذه. ايتها المرأة السحرية، هل انا احلى واحد ببغداد؟ نعل ابو ام اللي جابت هذه الخلقة الزفرة. هاي شو وقت تجي هاي الايرانية؟ تأخرت، وعدتني هسه جاية وهسه جاية من طهران. شلون مرة هي؟ يا كرداشة يا انجلينا شاكيرة، ما يعني مرة يعني فد شي. ويل عبعوب، بس اريدك تكضها عبعوب. اليوم يومك يا عبعوب، تلعب على الجرباية. لك جتي. هاي منو؟ عمو سعدي؟ ايه عم سعدك. انت مو متت، انت جابك هنا؟ سمعت اكو حلو ببغداد، قلت حرامات اضيعه. حلو؟ صح انا حلو، بس يعني هسه انت شو تريد مني؟ ماكو اي كتبه بالعضله. يا ابره، شنو ابره بالعضله؟ انت تعرف اني منو؟ انا عبعوب. لعد تعال العب بعبعوبي. لا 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 عوفني. حبيب امك ما تخجل من حاجي. عمو سعدي، ترى عبعوبك امكانية. انا جدا اشكرك لانه وسعت مجاري بغداد، كانت حيل ضيقة. هذا العبعوب يحل المشاكل ويصفي القلوب. يابا صدق ما حد يقدر يعيش بلا عبعوب.